كفلاسفة فريدريك نيتشه زبحال وسطكوا كنقلكم أبي وقت سلامنتاي نزق قبر الله إلي زحاسب وإذا حتسب نخنبر ما بقى سنة بالله يبن أبي وقت سلامنتاي نزق قبر الله إلي زحاسب نخنبر ما بقى سنة بالله يبن أجي إذا كم حساب حزوه سلامنتاي نزنا قال إذا قبر الله إلي زحاسب واترك زي نخنبر تخلو اللو مالت نخنبر ويكا مرجع اللو قالنا قرسي reasonable يخون اللو نخنبر مالتيو سلازي اتي تمرتنا سبات سلازي نغو سبات أبساقام سلازاتو سبات سلتصفى سلازو قرطو سلامتاي تصفى غرز اللو كتبل انت جمير كاس كتنبر تخلو اللو مالت أراي ما توي بزابا سدتنياتات إيرتراويان أبستقبري مزعتي زنصرو نگر انتلو كلهم إيرتراويان دارجا collective trauma ويكا حباراو تراوما قداينا حباراو تراوما مقانوميو زي حباراو تراوما زبحال عدا سنا أمراو بسلا ويسمبراز حدك ويوسنا أمراو نوتي زفتر حدا وجيلا ويحبرتسب بألماما زتك عينات حمام ويكا عينات سقم يومالتو إذا كهون زجبرة مهنية الدماء تي كابزاتات تركاويانن جبساويانن جميركا كساب ليتلومي مدام دم تعزي بتجبرلو وجئن ورا وجئن لعلن تحتن سدتن كرتتن المتن موتن نحبرة سبنا كمتن العلي سلزها سيون كلولاو سلزب زحلون أب قداي حباراوي تراوما كوينو يركب مالتي بسانكو دما حسبنا نعمتات بوزي تراومان مالت ببوست تراوماتيك ستريس ديس اوردر كساقا ينبرالو بزي مقنان دارقة تسأل همشين مئتاويد بزي ناي كولكتيف تراوما قد يكون يركب سبنا بفلا يكا أبزوان زي أبليل دك نسيون دك تبعتيون بألماما زورز أمازن قفن بدلن نزنا قرزي أقانين ويركب أجي ديفاين كنقبرينا تراوما انتهي مالتي واتيس تراوما مالت سمبرات وي بسلا وي محسيتي وي حماق تمكرو ناهيوات كوينو أبستفل على يجزي نحادة قلسب وي كان حبرة سب ناكالن سميتن منفسن أمرون زودي أبقلاوي قلاون حبرة سباون ركباتو كواتاس كلن تناوي هيواتو أب أوارح جميلو كسام نعمتها زقصل سمبرات زحدك يو تراوما لذا تا ديفينيشن هاي تراوما سامعكم ما تقوموا بسلا وي سمبرات وي محسايتي زحدك زخا ناكالن سمعتن منفسن أمرون زقودي نعمتها كا زي مسانا نصنح يو مالتي تراوما نكانسر سعيبو كابتوم قدامو تسرعو قتلتي عينات فصاميتات ويكا صقمات ويكا بدهوتات نعلمنا كويني ركب تروما كبهالن كلو نتي أوانتاوي زخونة ويكا كونت ناب ألوتاوي كونت زغيرن نجزاء رسخا كتحقس كم زي تقل زقابرن كونت ويكا كسد ناي أفي وزقاتم يومان سلازي حدا قزي زخون حما تمكرونا هيوات مسقات أمنا أمرونا نتفس آمي ممليس النازكري فلاشينج باك مالتي ممليس النازكري ناب رئيسخا كتحقزلو ناب زي تقل قزكا كم تمرح يقابركا مالتيو مزدادتات كم زحبرو أب علمنا ملو عمتاو بتراوما زموتو كبابي 6 مليون زخون سبات كبابي 4 مليون دماء بتراوما زساغيو لأن 7% ويكا 700 تاويد حزب عالم دماء أبيوتهم حتى جزوي لعليو نتراوما زتغالو يوم يبن لازم تكلير سيلك الوكم 6 مليون زخونو بتراوما يموتو لأن 4 مليون زخونو كقدايات ناي تراوما يخونو لأن 7 مليون زخون حزبها أبيوتهم حتى جزي ويكا 700 تاويت معناته لأن 700 تاويت كا حتى جزي ويكلتا جزي نزق الدايزي يقات مو معناته بس إلي تمزناتي كاب 10 كساب 3
مليون زخونو قالوا بناي زي قتالي مقصلتن مقداتن بتراوما يساقيبن زي قتلت مالت زي انجريز بحال مالت سلازي كاب 10 كساب 30 زخونو قالوا اب عالم بزي قداي زي نايزي زي قداي زي خونو مال سلازي حنت كنغنزبا ويكا كنسا ولنا زلنا جنا نحدا سب تراوما زسبلو كونت نكال سب تراوما كسبلو قدنات ايكونن سلازي تي تراوما يبحالسي ناي تراوما زسمالي من البات نسرقو كمو اي سبالان كوني خيليو إذا زخونا المغنيات دما إتنا يدكسب ناي مسوارن ناي الرأيا كونتن نتزاقاتم تراوما مسمع التاوي واتنا ناي متحادن زي متحازن كمو ناي ساقم أفتاتها كإلتن أغمن ناي سبات سلازة فلالي لازم تنعيد ساغي ناخم اي ساغن خون كمو زخونا المغنيات دما إتي عقمنا اتي كيلاتنا اتنا مسوار كيلاتنا اتنا شجر مفتاح كيلاتنا نسي يوسنو مالت اجي تنكنا اي تراوما كون زخول نغرات كي انتاي what are the causes of trauma very important easy تنكنا اي تراوما كون زخول اب كلت عبيت نغرات كما قلوم نخل مال عبيت فصاميتات major events ناشف فصاميتات little events دما يبحالو مال عبيت فصاميتات ناي تراوما قطتا وفصامي اب ግለሰባት ዝወርድ ማለት اب عليت مصنات قدايات مغان امنا عليت مصنات قدايات جينوسايد فصام كلو سغاو عمز صرفي سيكشوال ابيوس ويكا سيكشوال اسولتين اكالاوي عمز فيزيكال ابيوس منصاق ويشلل مبال نيجلكتين زبيتاوي وحبرتسباوي عمز دومستيك اور كوميونيتي فايلنس سمعتاوي بسلا ومقداتي emotional abuse كم طلمات مالتيو اكالاوي وسمعتاوي تنصلو emotional or physical rejection or isolation ابسب حدار زرئه تنصلو ويسدرابيت كغواني يوخان كلو مالتيو اب هيوت كغاطمو زغاطمو الوتاو فصاميتات negative events in life موتن حزنن grief and loss وذات ازيوم عبيت فصاميتات اب هيوتنا تراوما زغاطمو يوم كاب غصيلنا ناشف فصاميتات نبلوم كا مفللاي discrimination ازي ابوتا سرا ابيت خرسيان زرئه مالتي كاب ابالات سدرابيت مقلال exclusion from family membership مرغغا وي قسانت مسان lack of stability ابيت مرتي وي بوتا سرا مدحال وي كا ملغاز bullying at school or at workplace محاد betrayal كم ناشف فصاميتات ناي تراوما كوسدوم نخل كالي توساخي ون ناي تفطر حدقا كم ناي دور بارع معبل منقطقات مدري حدقا منكنا كقاطمون كلو قداي وين عسب ويكا نا عين مسكر مخان ازو كله بب درجو تراوما كمون بوست تراومات ستريس ديس اوردر كقاطمون اي خلو اجي ابز حدا نجر كتستو نزل ابز كتغنزو زلنا كن حين تراوما حدا فصامي اوبجكتيف التراوما زبال uncontrollable هناك كنترول كنغبرو زي نخل نجر هذا اوبجكتيف زقانه فصامي اتي نحنا انهبو قبر مالسقنا سبجكتيف سلازي حتى نقل اي مساقات امنسي انت عينات قبر مالسيهب ابا يزمركوز نبالا حجي انت قال مستعمزت اتي امز اوبجكتيف يو عدا كون نقريو اتي نابتنا امز تهبو قبر مالسقنا ابا يزمركوز ننقرات اقالل ابيلا كتوسو تغل ننقرات اكابت ابيلا كتوسي دخا هيواتا نبملؤون كتعنو تخيل ما سلازتي objective and subjective way of view and نسون ابقمت كرأتولنا ازنا قداي تراوما كلنا post traumatic stress disorder كاب كلبتي صوتا ببسي ابيناي صوتا يري ازجي تاين بلا لنا تراوما تفصيم له ازي uncontrollable issue معناتيو ادغا ممكن تخوينو بمرجع يكون زغبر عمز انت خوينو بمرجع يكون زغبر ابيوس انت خوينو بمرجع يكون زغبر هذا فصامي سلازي نزي فصامي دي ازي انت عينات قبره تي دهريو تزمس ازي post traumatic stress disorder زبال ات فلاشين باك نغبرو اتي
تمليسنا دحري تمليسنا نذكره في السامع يمر ودبت أن علمن كالوت كيلاتاتن أبزقبر ومزعتات مسرت تأمن وكلتي صوتا زرع أي تراومان وزء تراومان مالت بوست تراومات ستريس ديس أوردر نزي مسل مالت زي هازم كم تقدمنا زرعنا يو دحريت تراوما مقتامو قصيل زرع كونت بوست تراوماتيك ستريس ديس أوردر يبحال إلا إذا كنت ناي بوست تراوماتيك ديس أوردر دما دك تبعتيو كاب حمشة كساب شجيشة مئتاويد أب هيوتهم experience تقبروه كريوه كرأيو من كله أبدك نستيو جنا كاب عسرته كساب عسرته خلته مئتاويد حجي درب كوينو أبدك نستيو درب كوينو مالته إذا سلوانا بوست تراومات ستريس ديس أوردر أب كلتي صودا كساب كندي جزيه يسأل نزبل حتى دما أبدك تبعتيو نهاد عمز كرأيو من كله أبلي لدك نستيو جنا 4 عمد كساب حدا جزيه حدا إنسيدنس مستفصمه ويكا تروما مساقاتمه 4 عمد إزي كان بوست تراوماتيك ستريس ديس أوردر كوينو لدك نستيو يساقيان مالت سلامتاي بوست تراوماتيك ستريس ديس أوردر أبدك نستيو نكباب 4 عمد زرقه نزبل حتى دما أنت مخنيات استفل عليك خون يخن كاب تقنز تكاسقنا كاب كانوا سبات بزقبر بدل زخصت تراوما كون كله مالتيو معماز سيكشوال أبيوس سبوت أبلئلي أنستم زفصمو بدل صرفي مع سيتي دخنات على سيتي سبوت ما قبل لا أنستم تحزي كونه دك تبعتيو قبل دك أنستيو زفصمو بدل كله معناتيو كمون أمامك كلتا صوت أزلو biological أكالاون فلليات biological and physiological difference among genders وين زي نتي تراوما أبقى اللي دكانسيو نمزح جزية كم سنة هي قبرما بتولد دكانسيو 35 مئتاويد نبوست تراوماتيك ستريس ديس أوردر زتاق على كوهنا كلوا دك تبعتيو جنا 20 منتر مئتاويد يوم نبوست تراوماتيك ستريس ديس أوردر استغالو أبدا كنسيو هرمونس كم استروجينس and بوستروجينس بغص علي بقليلو نفرحن ساقن كم زقالا سلاز جبرن دكنسيو بقليلو نا بوست تراومات ستريس ديس اوردر زتقالا يكونا مالتي كمون جبر مالسينا يا امرونا ميغدلاس ريسبونس زبال مالتي زي برين سفير سنتر زبال نالوتاو نجر استقالا اي ميغدلاس ناي دكنسيو سي قلتفي لحد في السامه مثل السامه نالوتاو نجر استقالا اي مال ازي دكنسيو تراوماتايز مسكونا كابو كحاوية بزح جزية كم زواسدلن زري يومنا كمون تروما أبسرعة محقا أو وش سرعة محقا إيمينيون سيستم نعنا مالتيو ندري كم زري يقبرمو إتي inflammatory response زخا إتنا post traumatic stress disorder بليسو قبل دكنسيو كم جزية كم زواسد يقبرمو بسو سرامراون حبرة سباون زعباتات psychological and social factors بهالوغة أبزي post traumatic stress disorder قبل دكنسيو تاعنا سلوان لو نزبل دكنسيو ننقرات internalize stress يقبرا مالت أبوش أنسي كمزي انسسا مخصوص مليسن سبوك يرنتي زبون أوزو على زحيخو دكنسيو خاكمون أي مقبار زنبال اللوان ما نتزقات أما تراوما أبوش هيواتن فلوي بوتا كم زحزي قبرا نابنت استعمصت قال كل جزية نؤك الذكر تنبر معه لذلك تحادى انسيدنس ودي مسعمصسي نو دا ذكرا ينبرنيو ويكا مستعمصه ونو دا ذكرا ينبر قال سيتكن اتنغرتي فلاش باك يخونا مالتيو نرسن كم قبننياتات يقاصرا اتزعبي نغر نسيو نرسن دكنسيو نرسن كم قبننياتات يقاصرا حفرتن حنكتن كم زسمعان يخونا كابو دما اب تسوا قرصتن ጭንቀትን ያትዋማል ስለዚህ حفرت مستسمعك لجزاء شيء مالتيو لجزاء رزقك ገበነኛ مس ቆጸርካ እዚ ነገራት እዚ ቀጻለ ከሳቀያካ ባህሪያዊ ትራውማ ምስ አጋጠመ ደቀ ተባዕትዮ ነቲ ኩነት ክገጥሙ ወይ ካብኡ ካድሙ ክደልዩን ከለው ፋይት ኦር ፍላይት ገብሩን ከለው ደቀ ተባዕትዮ ደቀ ንስዮ ግና ምስ ጸገም ክመሓዘዋ ይደልያ ሪሌሽንሺፕ ክገብራ ተመሳሲለን ክነብራ ምስ ሽግር ይደልያ ማለት እዚ ኻ እቲ ስምብራት ወይ ከዓ ቆስሊ
مليس كم زعبن نمزح جزية مسأن كم صنحن يقبرم سلازي كم حزوالي دالي أنا تشكر ما نابلن يليان حسب حدار مسقبرا تسب عيان إنا بدلن إنا مسأن إنا ساقين انتهي مهقبر إلن أبسق أي كنابرا زمان حاتنا وحودات أي قناما تروما أبي ودنا نمنتهي يصلو تروما مساقات أمي نينا أكالنا هيواتنا ويسمعنا يصلو نزبل تروما هيواتنا نسمعتن التحساسبان بحرن أكالن منفسن فتاس كلن تنانا يزاقو السلمة سلازي إزو أغان إزيسك بتروما أي صلونيو كتمرو نخل يلن مالت أجيب بحادة هاكن ريانينا تروما أبسمعتنا زحاد بو سمبرات ويبسالا كما يزبالين أبسمعتنا إلا جبينا لنا شنقاتن تسفا ورصاتن نرسخا كتحقز زي مخالن كابتوم قصالي أبسمعتنا زرعيو ملكتات تروما سلازي شنقات علو ديبريشن مالتيو تسفا ورصات علو هوبلسنس مالتيو نرسخا كتحقز زي مخال علو كابتوم قصالي أبيواتنا زرعيو كمون شاغلوت إذا أنزايت مالتيو بسنكنا إذا مسيه هوتهم أبتسفا ورصات يأتو تروما زلهم سبا سمعتهم يدنزز إمو بقليلو كفقرون كفاقرون حدار كقبرون كسحقون كساوتون كحزنون كبخيون يصقمو سلازي تراوما زلهم سباسي بقليلو كحزنون زي ريلي أنا سبات بفلا إزي ناي كساوتن كتحزنن كتفكرن زي كلو سبات بإنديفيجوال ززارر فون دك الستيونيران أبكارتو مغازرنبر كل جزيما سلازي هذا تراوما في وطن مسقات أمان تديتايل كزاربا يدلنيه جن نسان فسيمان حزن تقاطيمو عينن نبعات كفسس زي كلا سبات آلي لأنهما اتزوق أسالة ويستسابر لبي داقم كفكرن نابنمور كملسن واغان بزوح قزياني حتى قزي يستسابر لبي كفكرن نابنمور كملسن بزوح قزي يحتن أصالي بزعباتنا يتراوموا في السامة يحلموا زي فلاشين باك مالت كم زي فيلم كترين كلها نتنا إذا حلفنا نجار كريوخان كلو كمان مثلا كونات كم زنبرو تولي سوم يريوخان مان إجي لك كا هذا سب تراوما مساقاتمو أبزو كونات زي زمن لازم أب حزنن واهن متاو مسوز تتحزق أب كهدتن حركانن هيوات كاب واقعداقا متاون زعم مسلو سمعتات بقص علي يسمعهم بينهم زترفون واقع زي بلومن كوينهم يسمعهم feeling of lowness or guilty معناتيو كل جزي حماء كقاتم يزبل سمعتي وروم فتاس سمعتهم أتاون وزعين يخون ما أسئلة نريا بسنك تروما أو أتحساسبات دك سبا زرقاء ملكتاتيو the impact of trauma in human brain ما أبجزي تراوما أمرونا وأتحساسبنا بقدام الناس سرعهم نقرات اللو survival based thinking مال كم يجركا كابت شجر توسع زبل زي fight or fly زبل ما إذا مالت مبعث ويمهدام وتعنيد كا متراف زعم سلو يوم fight flight or freeze أول ما كله زيت أمززة أتحساسبا يا معبلو الوتاوي ويسنجرتين زخانة أتحساسبا مالت كله ويكا والحادث all or nothing زبل التحساسباون يا معبلو أمرونا نايم مهارن مذكارن أعمون ناقود لي خير نقرات نايم رسع كونت يقاطم أتوكير كام مسرحن بنصور محسابن بنصور مزرامن ساقم يقاطم زخونا مدب كمدبون أقداسو وسانة كواسدون أمانا يشقرو حديش تنسى حساب كمسو أعمي يقودلهم مسجزاء رسخة زقبر حركانن سلامتاي نزي غيريو سلامتاي كنزي زي جبركو نابلكا ابرئس وقاسا متاو كابتوم قندي ملكتات تراوما ابا تحساسبانا زحادبو يومالن ምናልባት ቁሩብ ይጎይን ተለኹ ህድእ በልክትብሉውን መሳል ኣለኩም ድሕሪኡ ብሰንኪ ትራውማ ኣብ ባህሪ ደቂ ሰባት ዝርአ ስምብራት ኣብ ባህርና ኸ እንታይ ይሓድግ ትራውማ ንገዛእ ርእስኻ ንምጥፋእ ደራኺ ባህሪ የማዕብሉ ንገዛእ ርእስኻ ንምጥፋእ ደራኺ ባህሪ የማዕብሉ ከም ፍርሒ ተስፋ ቁርፀት ውሳነ ናይ ምውሳድ ፀገም ዝኣመሰሉ ባህርያት የማዕብሉ
بألوتاو من قدي جزاء رئيسها ناي محكام بحري بألوتاو من قدي جزاء رئيسها ناي محكام بحري سلف ميديكيشن يا معبلو إذن تاي مالتيو كم حشيش موساد مسة موساد طلع مسواد زي سرعة مقاقبة متقام وزت ذا مسلو بحريات كا يا معبلو حتى جنيا بحري هاي ريسك بيهيفر كم زنقو الجباب مزوار من كنا reckless driving جزاء رئيسها مقدع زي مسألة كنتاتون يرأيوم يوم تافافت أباي يهلوم قلتيف كان مهراء بحري يريو بزد ما دنجرجر ويكا هلخلخ زبالة بحري كم زهلوم يخونو بسنكي تروما أب أكالات دك سبات زرقاء سمبرات أب تفيزيكال نابنا زرقاء كونتاتك حكمناو من قدي زي قلسون بقان زار اسن حقون كبدن يساغيو حكمنا خيتكا ولا حنتي سيمتومس ويكا زغون نقر أي رأيومني هنا نسوم بقان زار حقون رئسن كبدن يساغيو and explained physical symptoms like headache and stomach ache not due to the medical condition يبلا مالتي أبا كالاتهم كمتن العالي الدخام يسمعهم أبتهم تروما زقاتهم سبات مرزنن أنزار رئسن ببسحي يرئي كالا قداس نقر تروما أم منفساو هيوتنا زحاد قسم برات وي بسلاي سلازي زترف قدايس يلن معك كل نقر يخات حممات تروما أم منفساو هيوتنا أمي زغوني أوانتاون ألوتاون سلو اللو وي ألوتاوي ويكا أوانتاون سلو اللو مات أوانتاون سلو أوانتاون positive side ناتو مالتيو مسارتاو منفساو اللوطي كم تمنسي يقبر تي بأوانتان تاريخايو نت تروما مالتيو ترقم مهناتن رحرحين دنقاتن كم زهلوا كا يقبر سلازي ترقمنا هوات ترقمنا زي relationship building ناي مقبار روح دنقاتن كم زهلوا كا يقبر تتصاورنات كم تترون يقبر مال زي نتفصامي كم positive انت وسيط هايو بالوتا من قدي انت تسألينا قنا كم ناي نفسي قسلو كوينو كم ناي نفسي قسلي زي soul wound مالتي زي ناي نفسي قسلو كوينو نتي منفساوي هيواتنا حشمشم كم زبلي قبرو مال سلازي نتي منفسكا يقسلو أوصلوها بكا كله هيواتكا كم زعني قبر تراوما زبسحي قزيه الوتاوس الواي هالليوو قل سبات أفيواتهم ترقم كم زسئلون أمانقو سبات متأممان كم زقودلن حفرتن رئيس واقسان كم زسمعومن ببرتو حرقان كم زقاصلون بمنفسهاو الدركات كم زساغيون حقها فتحن معرنة الذيو زبل حتو كم زالعلو يقبر very important تي نقرات مالت لذي هيواتهم ترقم كم انتسينو أمانقو سبات متأمان توديلو حفرتن رئيس واقسان كم زسمعومن تقوينو ببرتو حرقان كم زقاصلون تقوينوم منفساو درك الناس زسمعومن تقوينو حقها فتحن معرنة الله زبل حتى زل العالم تقوينو زوم سبات زيوم عنيوم اللو مالك سنك تروما أب حدارن مسبات أب زقبر ركبن زري هو ملكتات كنتايو تروما أب كاب حبرة سبن روغن مفلاي كند ملكتات تروماي سلازي كاب حبرة سب صوب ترى خبر لهم زل مركز سبات كاب عيروتخا مفلاي كابتهم كند ملكتاتيو وحوزو هنا أركنات كفتري سقمو زبزح جزيه تطرطر عينت طبايا معبلو ካልእ ሰብ ይምዝምዞም ከም ዘሎ ገይሮም ይሓስቡ ዝእመን ሰብ የለን ብዝብል ጉልባብ ከፍቅሩን ክፋቀሩን ሓዳር ክገብሩን ከዓ ይጽገሙ ማለት እዩ ስለዚ እዚ እቲ ኩነታት ብሓፈሻ ብእኒ ነፍሲ ወከፍ ንኣካልና ንስምዒትና ንባህርና ንመንፈሳዊ ህይወትና ዝረአና እዩ ሕጂ ብሓፈሻ ትራውማ ዘጋጠሞም ሰባት ዘርእይዎ ምልክታት ከዓ ገለ ክጠቅስ ሓደ ሰብ ኣብ ህይወቱ ትራውማ ዘጋጠሞ እንተኮይኑ ኣብ ዝቅፅል ህይወቱ ካብዞም ዝስዕቡ ገለ ምልክታት የርኢ ማለት ስለዚ ካብቶም ዘርእዮም ምልክታት ከዓ ኣብቲ ዝሰርሖ ትካል ወይ ሕብረተሰብ እምነት ምጉዳልን ተስፋ ቆርፀትን የርኢ ማለት loss of trust
hope and the sense of agency the society and organization ሰራሕተኛታት ካብቲ ዝሰርሕዎ ቦታ ወይ ትካል ብብዝሒ ይወፁ ምስ ሰባት ምስራሕ ይጽልኦም ናይ ፈጣርነት ሓሳቦምን ክእለቶምን ይዳኸም loss of thought as an experimental action ማለት ኣብ ህይወቶም ምስ ሰባት ኣብ ምርኻብን ሓቢርካ ኣብ ምስራሕን ትርጉም ይስዕኑ ንመጻኢ ዝዓለመ ዝኾነ ዕላማ ኣብ ምግባር ይጽገሙ ትርጉም ዘለዎም ትራውማ ዘለዎም ተምሃሮ ኣብ ባህሮምን ስምዒቶም ምዝባላት የርእዩ ናይ ምምሃር ሸውሃቶም ወይ ድልየቶም ከዓ ኣመና የንቆቁል ብብዝሕ ድማ ትምህርቲ ከቋርፁ ይረኣዩ ማለት ስለዚ እዚ ኩሉ ፀገማት ናይ ትራውማ ኢና ንዝርዝር ዘለና ውፅኢት ትራውማ ኸ እንታይ እንትልና ፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር እዩ ሕጂ እቲ ትራውማ ዝበልናዮ ሓደ ፍጻሜ እዩ እዚ ፍጻሜ እዚ ኸ ንሕና ክንቆፃፀሮ እውን ኣይንኽእልን ኢና ካብኡ ክንድሕንሲ ብምርጫና ዝመፅእ ኣይኮነን ሕጂ ብምርጫና እንታይ ክንገብር ንኽእል እቲ ፀገም መፂእና ኣሎ ብምርጫና ግና እንታይ ክንገብር ንኽእል ዝብል ግና ሕጂ ኣብዚ ፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር እዚ ፍላሽንግ ባክ ወይ ከዓ ናይትሜርስ ዝበሃል ንኡ ከመይ ጌርና ክንኣልዮ ወይ እውን ንገዛእ ርእስና ክንሕግዝ ንኽእል ዝብል ኣብኡ ክንከይድ ማለት ኣእምሮና ንትራውማው ኩነት ምስ ነገራትን ኣጋጣሚታትን ግዝያትን ቦታን ከተኣሳስሮን ከሎ ዳግም ከም ዝረኣዮን ከም ዝስምዖን ይኸውን ንደግሞ ኢና ዘለና እዚ ዳግም ዝርአን ዝስምዐን ዘባህርርን ኩነት ድማ ፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር ኢልናዮ ፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር ክበሃል ከሎ ድማ እቲ ናይ ትራውማ ፍጻሜ ደጊሙ ድሕሪ ዝተወሰነ ግዜ ክረኣየናን ክስምዐናን ፍላሽንግ ባክ ክገብር ከሎ እዩ ስለዚ ንፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር እንታይ የለዓሎ እቲ ትሪገርስ ዝበሃሉ እንታይ እዮም ስለዚ እቲ ፍጻሜ ትራውማ ሓደ ግዜ ተፈፂሙሎ ሕጂ ካልእ እቲ ንሕና ንሳቀየሉ በቲ ትራውማ ዝተፈፀመ ዘይኮነ በቲ ፍላሽንግ ባክ ኢና ንሳቀ ማለት እቲ ቀንዲ ንፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር ዘለዓሎ እቲ ናይ ትራውማ ፍጻሜ ምሕላም ወይ ከዓ ዳግም ተዘክሮ ናይትሜርስ ኦር ፍላሽንግ ባክ እዩ ስለዚ መሊስካ ንኡ ጥራሕ ምሕሳብን ንኡ ጥራሕ ምሕላምን ነቲ ነገራት የጋድዶ ማለት ብሰንኪ ትራውማ ጽቡቕ ዘይትጥቅስ እንተኾንካ ሻቅሎትን ነድርን ጭቀትን ይወረካ ስለዚ ንስኻ ፈሪሕካሲ ጽቡቕ ዘይትጥቅስ እንተኾንካ ትኸውን ማለት ሻቅሎት ኣለካ ትንድር ትጭነቕ ማለት ካልእ ድማ ድቃስ ምስኣን ንገዛእ ርእሱ ፀገም ወይ ከዓ ሕማም ስለዘምፅእ ማለት ካልእ ብርቱዕ ድምፂ እውን የላዕሎ እዩ ብፍላይ ሰባት ትራውማታይዝ ዝኾኑ ሓንቲ ክላየንት ነይራትኒ ብጢዝ ዝተሃርመት ማለት እዩ ሕጂ ብጢዝ ስለ ዝኾነ ድምፂ ክሰምዐን ከላ ልባ እቲ ድምፂ ጢድ ደምፆ ይመስላ ስለዚ ኣእምሮኣ ኩሉም ኣካላታ ማይ ይኸውን ኢላ ክትዕለኒ ይዝከረኒ ማለት እቶም ብስጋዊ ዓመፅ ትራውማ ዘጋጠሞም ሰባት ኣካላዊ ምትካፍ ይፅልኦም ምፍርርሓን ምግብባዕን ኣብ ዘለዎ ከባቢ ፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር ብቐሊሉ ይለዓል ትራውማ ብሰብ መዝነት ወይ ሓለፍቲ ዝተፈፀመ እንተኮይኑ ድማ ነቶም ሓለፍትን መዝነትን ዘለዎም ሰባት ይፀልእዎም ዕግርግርን ሕንፍሽፍሽን ኣብ ዝበፅሖ ፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር ብቐሊሉ ይለዓል ወይ ይኸሰት ብወታደራት ዘጋጠመ ትራውማ እንተኮይኑ እቶም ግዳያት ትራውማ ወታደራት ክርዩን ከለዉ ፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር ብቐሊሉ ይለዓል ገለ ሽታ ወይ ጨና ሰርተይን ስሜልስ ማለት ብቐሊሉ ፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር ከም ዝለዓል ይገብር እዩ እቲ ትራውማ ዘጋጥመሉ ግዝያት ወይ ቦታ ኣብ ዝበፅሕካሉ ግዜ ከዓ ብቐሊሉ ንፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር ይለዓል ወይ ከዓ ይኸሰት ማለት ሕብረተሰባዊ ሓገዝ እኹል እንተዘይኮይኑ እውን እዚ ፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር ክለዓል ይከኣል ስለዚ ብዙሕ ዘርዚርና ኣለና እዚ ፖስት ትራውማቲክ ዲስኦርደር ከመይ ገይሩ ከም ዝለዓል ማለት ትራውማ ዘጋጠሞም ሰባት ብቐሊሉ ከይሕገዙ መሰናኽል ክኾኑ ዝኽእሉ ከንታይ እዮም ስለዚ እቲ መጀመርያ ትራውማ ኣጋጢሙ ድሕሪኡ ከዓ እቲ ንፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር ዘቃልዑ ነገራት እውን ርኢና ኣለና ሕጂ ኸ እዞም ሰባት እዞም ግዳያት ዝኾኑ ሰባት ብቐሊሉ ከይሕገዙ
ፀገም ዝኸውን ዘሎ እንታይ እዩ ኢልና እቶም ፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር ዝሰቃዩ ግለሰባት ክሕገዙ ከም ዝኽእሉ ዘይምፍላጥ እዩ። እቲ ቀዳማይ ነገር ዘይምፍላጥ lack of awareness of resource እዩ። ስለዚ ዝኾነ ዓይነት ኣብ ዓለምሲ ዝኾነ ዓይነት ሕማም ኣሎ ዝኾነ ዓይነት ሕማም ፈውሲ ከም ዘለዎ እንተዘይፈሊጥካ ኣነ ፈውሲ ብዘይብሉ ሕማም ይሳቃ ኣለኹ ኢልካኻ ፈውሲ ሲኢነ ኢልካ እንዳተሳቃኻ ዝነብር። ስለዚ እቲ ቀዳማይ ነገር ፀገም ኣብ ሕብረተሰብና ዝርአኻ እዚ ፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር ክሕገዝ ከም ትኽእል ካብኡ እውን ክትወፅእ ከም ትኽእል ዘይምፍላጥ እዩ። ስለዚ lack of awareness ማለት ብሰንኪ ዝተፈላለየ ምልክታት ፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር ዓቕልኻ ምፅባብ ካል እዩ። ስለዚ overwhelmed by the multiple comorbidity ይብሎ ማለት እዩ። ሕጂ እቲ ዝተፈላለየ ምልክታት ስለዝመፅእ ስለዚ ሎሚ ከዓ እዚ ተሰሚዕኒ ሎሚ ከዓ ከምዚ ኮይነ ሎሚ ከዓ ከምዚ ኮይነ ኢልካ ትሳቀ ማለት ነቲ ምልክታት ናይ ፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር ክትዓቦ ምፍታን ካልእ ፀገም ከዓ ነቲ ዘለካ ቃንዛሲ ነቲ ዘለካ ድቃስ ምስኣን ነቲ ዘለካ ሰላም ምስኣን ንኡ ከዓ ክትዓብኦ ትደሊ ማለት ስለዚ ካቨር ኣፕ ትገብር ማለት ነገራት ክመሓየሹ ኣይኽእሉን እዮም ብምባል ተስፋ ምቁራፅ hopeless situation can improve ማለት እዩ። ስለዚ እቲ ንስኻ እንታይ ትኸውን ኣለኻ ተስፋ ትቆርፅ ኣለኻ ማለት እዩ። እዚ ክመሓየሽ ኣይክእል ኣኺልኒ ማለት እዩ ኣኺልኒ ትብል ማለት ከምኡውን ፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር ደጊሙ ከይኽሰት ንምቁራፅ ዝጠቅም ዝኾነ ተበግሶኻ ዘይምውሳድ እዚ እውን ካልእ ፀገም እዩ ማለት እዩ። ብሰንኪ ኣሉታዊ ዝኾነ ተመክሮ ናይ ሂወት ንኩሉ ሓድሽ ሓሳብ ምፅላእ ብፍላይ ብግብረ ስጋ ዝተገብረ ዓመፅ ወይ ፀርፊ መሰረት ምግባር ንሓዳራዊ ወይ ከዓ ንፍቅራዊ ሂወት ብምልኡ ብኣልማማ ምፅላእ ብሰንኪ ትራውማ ኣብ ልዕሊ ዝኾነ ሰብ እምነት ምጉዳል ከምኡውን ሕፍረትን ሕንከትን ክስማዓካ እንከሎ ብከምዚ ዝኣመሰለ ሓሳባት ዝተወረረ ግለሰብ ብቐሊሉ ክትሕግዞ ኣይከኣልን እዩ። ምክንያቱ ድሮ ነቲ ንዘሎ ናይ ምሕዋይ ተኽእሎታት ብእንተይታት ገይሩ ዓፅይዎ ስለ ዝርከብ ማለት እዩ። እቶም ትራውማ ዘጋጠሞም ሰባት ብኸመይ ክሕገዙ ይኽእሉ? ሕጂ ኣብ ሓገዝ ንኸይድ ኣለና። ስለዚ ዝተፈላለየ ፀገማት ርኢና ድሓር ናይ ፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር ርኢና ድሓር ከ ስለምንታይ ፀገም ዝኾኖም ከይሕገዙ ዝብል ርኢና ኣለና። ሕጂ ኸ ከመይ ገይሮም ክሕገዙ ይኽእሉ? ስለዚ ሕጂ ሓደ እቲ ሰባት ኣብ ፀገም ዘሎ ክሕገዘሉ ዝኽእል መንገዲ ክነናት ኢና ማለት ትራውማ ዘለዎም ሰባት ንምሕጋዞም ብውሕዱ 6 መሰረታውያን ሜላታት ወይ ከዓ ኣገባባት የድልዩ ማለት ቀዳማይ establish safety and trustworthiness መጀመርታ ግዳያት ትራውማ ዝኾኑ ሰባት ንኣካሎምን ስምዒቶምን ዝኸውን ውሑስ ቦታ ከም ዝረኽቡ ምግባር የድሊ ማለት ስለዚ ውሕስነት ዘይስምዖም እንተኮይኑ ክሓዊ ኣይክእሉን እዮም ኣብኡ ክነብሩሉ ዝኽእሉ ውሑስ ቦታ ንስምዒቶምን ኣካሎምን መሊሱ ክጎድእ ዘይኽእል ውሑስ ቦታ ምስንዳው ኣገዳሲ እዩ። ከምኡውን እቲ ቦታ ውሑስን ቀፃልነት ዘለዎ እዚ ኮንሲስተንሲ ዘለዎ ማለት እዩ። ምስ ሰባት ክራኸቡ ከለዉ ድማ ዶቦም ዝተሓለወ ክኸውን ከም ዘለዎ ዝሕብር እዩ። እቶም ሰባት ዝኾነ ሁሙሌት ከይገብርዎም ተስፋ ከየቁርፅዎም እቲ ዝረኸብሉ ግዜን ዝጥቀምሉ ኣገባብ ቋንቋን ስሩዕ ክኸውን ከሎ እዩ ማለት እዚ ቀዳማይ እዩ። ድሕሪኡ active listening and empathy እቶም ዝሕግዙ ሰባት ሰብ ሞያ ድማ ፅን በሃልትን ተደናገፅትን ፍርዲ ከይሃቡ ዝሰምዑን ክኾኑ ኣለዎም። ስለዚ እቶም ሰባት እቲኦም ከምዚ ልክዕ ኣብ ሓዘን ከየትኩም እንተኾንኩም ኣብ ሓዘንሲ ዝምህር ሰብ ኣይደልን እዩ እቲ ሓዘንተኛ ብዛዕባ እቲ ዝሞተ ሰብ ከዘንቱ ክዛረብ እዩ ዝደሊ። ስለዚ እቲ ከፀናንዕ ዝመፅኡ ዘሎ ኣብኡ ሱቕ ኢሉ ጥራሓይ ክሰምዕ ዘለዎ ሓቅኻ እወ ጥራሓይ ክብል ዘለዎ ኣብዚ እውን እቲ ግዳይ ዝኾነ ሰብ ሱቕ ኢሉ ዝሰምዖ እዩ ዝደሊ። ስለምንታይ እቲ ውሽጣዊ ቃንዝኡ ብምልኡ ክዛረብ ስለ ዝደሊ ማለት ስለዚ ፅን በሃልትን ተደናገፅትን ፍርዲ ከይሃቡ ዝሰምዑን ክኾኑ ኣለዎም እቶም ዝሕግዙ። ከምኡውን እቶም ግዳያት ብዘይ ፀቕጢ ተመክሮኦምን ዘጋጥሞም ፍፃሜታትን ከካፍሉ ዕድል ዝህብ ክኸውን ኣሎ። ስለዚ ሓኪምን
كونسلر ببينهم كونسلر اتسب كزارب نتناي وشتو تدقيلو زلو نغرات كوصة عدل ذهب سلازغونه هريو empowerment and choices نتوم قدايات متببعا كال أمرات إتات ناهيوات مقرابن يدلما سلازي أخي لك السوء زلو انت الكاياتز تسب ودي لما سلازي كال أمرات إتات كم زلوون من قارو نتوم تراوما قاتيموهم تسواق وريسوهم زنبرو سبات دقيمهم سرع هيواتهم كمارحو محقاز يدلي يمانا هريو ترابعيتي collaboration and mutuality حداوي متحببارن متحققازن أبزي توم سب مويا وي حقسي وي كاونسلر سبحانه معناته كم سبا سلطان كم كيلاتات نزغونة أقام بزي شقر ساقرو زي كونس كل جزء تمساسل أقامات كم زقات مومن كل سبكا حقس كم زل يومن إن أردو زغونة سب أمناتوس أقام وي شقر كم بعل بيت كوينو كواسا عدل محاب يدلي توم قدات نتس قموم بعلم مسرته وفتح كناديو محقازومن متبو بأمن يدلما لازم نسخة أنا نابنت بعل مويا خوينه هذا سب كونسل كبرو هو يكاك حقزون كلهم أنا زغولة أقام زي قات مني ويكان تقدي منها سوق إلى كم زي نتيرز حالفو بزعبو زي شجر زي كوكس كم سب كم تي قداي كوين زلو أنا ون بتكوناتات كم ساغن بتكوناتات كم زحممن حجزهم كم زد لينن أرديه اتشجر ناتين نايتي حوي وي حفتين هذا مخانو ترد أم كخلالني سرزي اتشجر ناي كلنا مخانو ترد أم كا سوم حجز كدليو أنا ون حجز كم دلك فورت اللومات grounding techniques بالكا قدايا تراوما لممد ناي عميق مستنفاس بمقبار هيواتهم كرقاقون أبتي أكالاوي قبر مرسى أتوكرون بمهاب دماء نتزلوهم كبابي بمكتتال نتزر بشوم سبقت كمزو قصاص عرو مقبار ما لازي بريزنج تكنيكس بالكامة اللي على قداسيو كوش سحبكا دقين أتنفس كاب دقين سحبكا نوش تو زي inhaling outhailing زبال مالتيو إزي كامة اللي عليه أقداسي نتزر بش زلو منفسكا كهدي عبي عجز ويكا دقف سلازلويو أمودا تاتا شاشيتي self care for supporters أمودا تاتا حجز ذهب على المويا نجزاء رسول السعو نرسو قداي كيكون أمد نفسه كقبر كم زلوه مزخ خار يدلما سلازو كل جزء أنا على المويا يلكا نرسغا بتو قدايتي كم زي تتكف غير كاكت كيد يا بالكان بس من البعد زي بدأ جزل لهم that man walking تبل أنت فيلم لا تراهيبكم على أيوة أنت كاتوليكاويت دنجليا حدث بزح سبعة قتيلو أبسرية زنبره هوتوني موت تفريدو زنماسن موت نزل على ماويه ما صارت تفريدو وزنبره موت داتا سبزيا أبتي إسربيت أقلقلوت كتبن كلا رخيباتو شعو زي كونسل كتقبرو نتنسو زفصمو جبنات كسمن كلا فانت خوينا 3 جزيتي 4 جزية بهوسبيتالات يا مالت أمروات فيها دهري حويان دا تملست إذا سبزي نجازا أرسو محرات هيبو توم سبات زبادلهم كان محرات هيبو أمو موت داتا تحقو يسو كم زموتي زيزونتو تاريخيو dead man walking زموتا سب خيدن كله تبل على السلوى من البعد عدل زرخبه كرياي خليو سلازي كمو كي تخون هنا نرسنا كان هنجز ترحنا بلا نرسنا خا كي نبدل بتنقع يدل مالتيو توسع غي مساء قدمنا زرعنا شجيش ميلاتات سدرا بيتا وحجز سايكو educational parenting skills لذيتي سبات كم يجروا من الرسوم كعجوز يخلو كم زهجين قبرو زلنا تمرت مهاب مسدرا بيتومن روحتومن نايمزن قاع جزية كلوم مكبر لذيتي relaxation skills ويكا relaxation time كلوم كم زنو زفكروا من زحليولو من سبات أبغنهم كم زهلو مكبر يا تحساسبا لو تنممسا نتزقات أمي تروما
كم حدا كونت نقبلوه محجاز نتفصامه ወይ ትራውማ ብዘይ ዝኾነ ስምዒት ክገልጽዎ ልምምድ ምግባር እዚ ካብ መጠን ላዕሊ ኢንተረስቲን እዩ ሓደ ነገር ንዘገጠመልካ ኣብ ሂወትካሲ ብቐሊሉ ንኽትገልጾ ሎሚ መዓልቲ ክትገልጾን ከለኻ ክትበኪ ኢኻ ወይ ክትበኪኺ ጽባሕ ምስ ደገምካዮ ቁሩብ ከምኡ ክትደፋነቕ ኢኻ ድሕሪ ጽባሕ ምስ ደገምካዮ ከዓ ብውሽጢኻ እንዳተረበሽካ 5 6 7 10 ግዜ ምስ ደገምካዮ ከዓ እቲ ታሪክ ኖርማል ፍጻሜ ኮይኑ ክትሓልፎ ኢኻ ስለዚ እዚ ምስ ገበርካኻ ከም ሓደ ፍጻሜ ናይ ሂወት ወሲድካ ሂወትካ ክትሕውት ትኽእል ማለት ስለዚ እዚ ቬሪ ኢምፖርታንት እዩ ማለት ነቲ ዘፍርሐካ ወይ ንኡ ብምርኣይ ኣብ ፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር ደጊሙ ከእትወካ ነገር ኣብነት ኣብ ቲቪ ድዩ ኣብ ቪድዮ ድዩ ኣብ ዩቱብ ድዩ ወዘተ ብምግባር ልምምድ ምግባር ኣብነት ሲምፕል ኣብነት ተመን ምርኣይ ዘፍርሐካ ወይ እውን ማለት ትራውማታይዝ ዝገብረካ እንተኮይኑሲ ነቲ ተመን ኣብ ቪድዮ ትሪዮ ክነኽሰካ ይክእልን እዩ ኣብ ዩቱብ ትሪዮ ክነኽሰካ ይክእልን እዩ ስለዚ ቀስ ኢልካ እዚ እንታይ ይበሃል እዚ ፍሎዲንግ ዝብል ዓይነት ቴክኒክ ማለት እዩ ግን እዚ በብቕሩብ ዳኣ እምበሪ ብሓደ ግዜ እንተገይርካዮ ካህስየካ እውን ይኽእል ስለዚ እቲ በዓል ሞያ ክሕግዘካ እንከሎ ብስእሊ ገይሩ ድዩ ብገለ ገይሩ ድዩ የለማምደካ ማለት እዩ ስለዚ ንኡ ምስ ረኣኻ ልብኻ ከምዚ ገለዮም ሰባት ደም ምስ ረኣዮ ልቦም ዝጠፍኦም ኣሎ ስለዚ ከምኡ ጌርካ ቀስ ኢልካ ነቲ ሰብ ተለማምዶ ማለት እዩ ፖስት ትራውማቲክ ስትረስ ዲስኦርደር ዳግም ከይኽሰት ገለ ሜላታት ምምሃር ብኡ ዋሎ ብሰንኪ ትራውማ ንዘርእይዎ ኣሉታዊ ባህሪ ንምእራምን ኣወንታዊ ባህሪ ንምዕባይን ዘኽእሎም ፍሉይ ትምህርቲ ምሃብ ነዞም ኣብ ላዕሊ ዝረኣናዮም ዝኣመሰሉ ሜላታት ተጠቂምካ ነቶም ግዳያት ምሕጋዝ ዓብይ ውፅኢት እዩ ዘለዎ ማለት እዩ ሕጂ ካብዚ እንታይ ንክርኢና ዶክተር ቪክተር ፍራንክል ብዛዕባ ትራውማን ትርጉም ሂወትን ዝፀሓፎ ካብ ገለ ነዚ ትምህርትና መቐረት ይህቦ ኢለ ዝሓሰብክዎ እትየ ኣለኹ እዚ ዶክተር ቪክተር ፍራንክል ዝበሃል ኣብታ ማንስ ሰርች ፎር ሚኒንግ እትብል መፅሓፉ ብዛዕባ ስቃይን ትርጉምን ዕላማ ሂወትን ኣስፊሑ ይዛረብ እዛ ማንስ ሰርች ፎር ሚኒንግ ትብል ኣብ ዩቱብ ኣብ ገለ ድዩ ሪኮመንድ ዝግበሩ ካብ መፅሓፍቲ ኩሉ ግዜ ቀዳመይቲ እያ ትስራዕ እዛ መፅሓፍ እያ ማለት ገለ እቶም ኢንተረስት ዘለኩም ወይ ናይ ንባብ ባህሊ ዘለኩም ገለ ካብቲ ምስኡ ትምህርትና ዝሰማዕማዕ ከቕርቦ ዝፈተንኩ ከዓ ፍራንክል ኣብ ቤት ማእሰርቲ ንኩሎም ቤተሰበይ ስኢነ ንርእሰይ ብክግመት ዘይኽእል መንገዲ ተሳቂየ ይብል ጥሜት ድቃስ ምስኣን ሕማም መከራ እዚ ከም ስሩዕ ክፍሊ ሂወተይ ወሲደዮ እቲ ዝገደደ ድማ ንመተኣስርተይ ኣብ ገዛ ኣፅዮም ብሓዊ ከቃፅልዎም ርእየ ብዓይነይ ርእየ ኣሕዋት ምሳይ መተኣሰርተይ ዝነበሩ ኣብ ገዛ ኣፅዮም ሓዊ ክርክዕሎም ይብል ቀፂሉ ኣብ ቤት ማእሰርቲ እንከለኹ ይብል ነቲ ኩሉ ይግባኣኒ እዩ ትብሎ መሰልካ ይገፉኻ እዮም እታ እንኮ ንሶም ክወስድዋ ወይ እውን ከግድፉኻ ዘይኽእሉ ግና ሓንትላ እሳ ድማ ናፅነትካ እያ ይብል ብሂወት ምንባር ወይ ንገዛእ ርስኻ ንተስፋ ቁርፀትን ሞትን ኣሕሊፍካ ምሃብካ ኣብ ናፅነትካ ዝምርኮስ ይብል ኣብቶም ዘሳቀዩኻ ሰባት ኣይኮነን ዝምርኮስ ኣብ ናፅነትካ ዝምርኮስ ይብል ምዚኣ ኣተሓዝ ኣቢለ ሎሚ ቅድስቲ በኪታ በዓል እዩ ኣብ ላቲናዊ ስርዓት ቅድስቲ በኪታ ኣብቲ ሪሰርካን ጳጳሳት በነዲክቶስ ብማእሰር ሽሼ ጎድ ኢስላም ኣምላኽ ፍቅሪ እያ ትብል መልእኽቶም ኣብ ፀሓፍዋ እንታይ ትብል በኪታ ኣነ ሎሚ በፅሐዮ ዘለኹ ዘብፅሑኒ የመስግኖም እየ እቶም ካብ ዓደይ ወሲዶም ኣብዚ ዘብፅሑኒ እቶም ብዘይ ምሕረት ዝገረፉኒ እቶም ዘሳቀዩኒ ኩሎም ነዚኦም ጎይቶተይ ይብሎም ስለምንታይ እዚ ሎሚ ረኺበዮ ዘለኹ ብርሃን ብሰንኮም ይረኺበዮ ትብል ቬሪ ኢምፖርታንት እዩ እቲ ሎሚ ረኺበዮ ዘለኹ ብርሃን ብሰንኪ እቶም ዘሳቀዩኒ ረኺበዮም ስለዚ ነዚኦም ጎይቶተይ ይብሎም ትብል ነይራ ምናልባት መልእኽቲ ተመሊስኩም ክትሪእዋ ትኾኑ ኢኹም ስለዚ ካብ ቤት ማእሰርቲ ዝተምሃርክዎ መሰረታዊ ነገር እንተሎ ይብል እዚ ዶክተር ቪክተር ፍራንክሊን ስቃይ ከም ሞት ፈፂሙ ዘይተርፍ ክፍሊ ሂወት ምዃኑን ስቃይ ከም ሞት
فصيم زي ترف كفل هيوت مقانون هيوت ود سب دما بزي سقاين موتن ملوك كم زي كونه ملأز ركب دما سقاين موتن ترحيو يبن جيتي تي theological understanding ولا تكاتلك أو تمرتناسي سقايسي كفلي هيوتنا مقانون كاب سقاي كنهدم تدلينا خا كاب تحقوس هيوت كنهدم كم زقلز مالك أبزنا نايز درجة رد إزواج دما وحدات يوم كابتوم سورات دما وحدات يوم وش أو حارنتهم عقبهم نتزي سوار تزاويرهم زتعوتوا يبن إذا دما وش أون منفساون حيلي ودساب كابت قداماوي شجرن مكران سقاين كم زبرت حياو أبنتيبن تدقاو سقاي تدقاو مكرا كابتي وش أو حيلي منفساو حيلي كم زي برتاء يبن اللي ناين وشاو كبرتين جنا نابتل علواي منفساوي هوتي ملحق سلسة دايما فزنا بيت ما أسر تكوناتات منفسي همه أي بلاني فزت منفسي توشاو حيلي كبرتاتي نابتل علواي نجر ملحق سلسة ده أتي سقاي ني منفسي كمه كبلاي كعلاني الزيتي منفساو حرنت الزيتي نهوتي ترجمن الأعمال كم زلوا زجبرة يبن هذا سبب أما مسعي هوتو إمنتن تصفان زي بلون تقينو اللون مسعان هوتو بحبار كل سلماتي هذا سبب أما مسعي هوتو إمنتن تصفان زي بلون تقينو اللون مسعان هوتو كل داي سلماتي كم تمسعي هوتو سلمتها منفساوي هوتو المسيء سلمت أمرون أكالون تنكاريون كا نادا خمن نام قلقلن يخيدنا أب كم زكونة تات كوين دمايو دكتور فيكتور منبار مال السقاي مالتيو بهوت منبار ترجمن علمان انت اللوا أب سقاين مكران موتن أون كي ترفه ترجمن علمان اللويب لذي منبار مال السقايو بهوت منبار ترجمن علمان انت اللوا أب سقاين مكران موتن أون كي ترفه ترجمن علمان اللويب هذا سبب هوت الترجم انت زي رخيب له الأمان رائن وين انت زي بلوه بهوات كغسر ويك كنابرة زخل حيل يبلون سلزي أبي هوات كتركم زي سمع كان تقينو الأمان رائن وين زي بالكان تقونك بهوات كتغسل حيل يبلكان كافي وز صبيه نجر يبلين انت الكا وعزا مدراوي هو تودي له مالك كافي وز صبيه نجر يبلين الكا تدمديمك لذي ناي مقصال وعزا خاون ودي له مالك بهوات كنا بندل انت قلنا أبا تحساسبانا الرأيانا مسارة ولوطي كنقبر يدلي دكتور فيكتور فرانكل قتلو حنساب اتتركم سقاي مس تقلص اللي حنساب اتتركم سقاي مس تقلص اللي كساقيونن ويوي بهو بمسارة كاب سقاي نساك قبرونن إلى فسيمة تمني أي فلتني سلازة تركم سقاي كردان لمس جمرة أنا كامل تحر كابت سقاي كناقفوني فسيمة تمنية أي فلتني مغنياتو نتحبو مسير سقاي سلسترداء كويبن نزا حساب زدقف يمثل فلاسفة فريدريك نيتشه تزاي قتلني مليسو يبرتعني تزاي قتلني مليسو يبرتعني يبل نزي ناي سقاين مكران موتن علامة كناقر زغر سابقنا يلبون نزي زيت علامة زيت ناقر يلو نتناقر زي كناقر زغر ساب يلن يبل فرانكل علامة بمنباري زقلات يبل علاماتي هيوات بممراز كاي زقلات نفسه أكفسب بعلو يونت علامة من بارن سقاين موتن كفل زلوه يبل تمساسا لمسدنا دكتور فرانكلين كا فلاسفة فريدريك نيتشه تقدمنا نايلوما أرستنا يزبالكوهم أبهوات سلامتاي نزل قبر الله إلوز حتسب نخنبر ما بقى سنة بالله يبل يا كافدي أوسدايا هيوات أبهوات سلامتاي نزل قبر الله إلوز حسب ويز حتسب نخنبر ما بقى سنة بالله دكتور فيكتور فرانكلين قصيله هذا ما عرفت كم زاقاتي من نيبل كابتن وتهدرات هذا أنت حسما إذا بكال له كما يقولك كم تسارح كريا كاية وحافظ بس إنها كم تخوتن أبو كم إنسسا كم تموتن كقبر كايلو فكير اللي يبل إذا كم زبالة كونتات أبصره ولو جزيه يدما نزا
لوغوثيرابي زبل عينت ناي مغرب مها ميلا زمع بركويب لذي إذا كل كونتان مش مرره كما يجير نفسك حجز يخل زبل إذا لوغوثيرابي زبل سيستم مع بيبيو لوغوثيرابي زبهال عينت ثيرابي أبجز يسقاين مكران ترومان أبزقات ملو كونتان قلاوي ترجمن الأمان هوات بمعبال مالت سلازا أبشجر أبسترغب قالوا جزية أبسقم أبسترغب قالوا جزية قلاوي ترجمن الأمان هوات كما يجير كتما عبلي تحت طمع سبات زقات أما كونتان يقات أمهم أب هواتهم كبوت وزد اليوم نزور الأمان تلوم نابت الأمام ترى يوم أما عد يوم السمتو بزد ما نتو كل مثلا أخلادنا هوات سجرهم نابتزع زحان سنسوا علامة كبوسو يقالسو حقيو قلق كونتات نتنايسن حساب اتي logical thinking زبحال ناتكا كتفئ يخليو أبزو كونتات زون انتخونه علامة خان دا خان نسور انتخوينو اتشجر كسجر زكال يوما أبزي سرق كونتات زي سرق قبل مرسبها كل زخليو لازم أبزي سرق كونتات زي سرق قبل مالسي ويكا زي سرق هيوات من بارسي كل زخليو نسغاقنا ويكا نسغي أبزق زي أزيخا فلوي الأمان ترجمن هيوات كم زلواكا كتأرزال لكاما إذا صور أيكونان كتبل أنهكا كابتنا أتكا سقاين العالي زخا بد سقاي تسعوي روم زخادو سبعات كتركب كاللخا كما يلد آتخاي لتبل كما يلد آخي لوو سلازي حتى نقر حيل اللو مالتيو نتي زي صور نقر كم صور تقبرو مالت نابنا نسخة شكوريان ويدن بسحي كم فلوي أدرع زوارا دكا كتريو كاللخا كالكا نكاسر تسعويرو تمسغن أملاخ كساف حجي بهواز حلخاني إلو نتي بهوات كم برنن زتوهابنا عمتات تحقوش زحلف ساب كعتريما سلاتي نتي بهوات كنابر زخالو أملاغن نتي زلو عمتات حقوش كنابران كعتريما سلازي ترومان بسلان وصلن سقاين مكران برسو أيكونن كبيدن قليل الزخون زياتا كي بوينت يا ترومان بسلان وصلن سقاين مكران برسو أيكونن كبيدن قليل الزخون بعد تمامتان الترار قوقمان الرأيان نايتقل لسبيو هذا نقر كبيدن قليل الزخون نتزاقات أمنز أقام شقر بخمي يريو زبر حتو نجزاء رسنا كان حتى ما يقبعنا مال أمودا قزنا هنا مدام دمتا تراوما كي قاتم أنك كلاخال لخلدو تراوما كي قاتم أنك كلاخال لخلدو دك سبات أبي ودنا تحوزنا كنا بن ندلن تقولنا بمجمرتا كنا سووا لهم زلنا كلتا مسرتا وين حسابات له أدامي إزوم بسانك تراوما زقاتهم في الساميتان نحنا كنا وقدهم ويكا كنا قصاصرهم نخلدو زبن حتو إيو نجزار سنا كان عتزلنا هو كانوا قصاصرهم نخلينا انت خوينو مالسنا بخمي تقصاصرهم تخل تراوما عدا قام من كده بخمي تقصاصرهم تخل عماز بخمي تقصاصرهم تخل بولينج بخمي تقصاصرهم تخل ديسكريمينيشن بخمي تقصاصرهم تخل وزته أين خلينا انت خوينو مالسنا امو كانوا وقدهم ويكا كانوا قصاصرهم زي نخل كابكونا أبيوت كم زيوم زي أمسولس أجماعات كقاطمونا كلو انتهينا كنقبر زلنا كابزوم أبتكال أي مرج أنا غير انتهينا نقبر زلنا زي نقول أصلا نقدر أقتي من نما كم زي أب أمريكان كندا سلا تقدسنا نبزوج زي كتاتلا we can control what we can control even مارك كارني نتكلم قصة أصلا نخل انتهينا كنو قصة أصلا نخل أمريكا تعرف أنت قبرت الله that is out of our control even نسون هنا كانوا قاصروا أي نخلني نايب لازم نسوم كانوا قاصروا نسوم جبر أي تكبر كانوا لهم لازم نخل هنا هنقبل نخل هنا يبلما لازم هنا نتتراو ما كقاتم كقاتم كانوا قاصروا كابزي كالله انت هنا هنقبل نخل مسا قاتم النام كالاي أبي واد هنا كانوا وقدوا وين كانوا قاصروا زي نخل فساميتات يقاتمونا كاب هلو مس كم زي أتوم زي أمسلو فساميتات قاتمنا تعودنا كوسه علامة هي ودنا انتايو نزبل حتوك من اللي زياد ليانا سلازين نزل قرات زي كانوا قصاصروا زي نخل كابونا
علامة هيوتنا انتايو كابزنا جرز وتات كنا وزن أنا بتزقات منس أجمدو كان صارن كمارن تسقط قرن كنبر ويس نتزقات منس أجم تقبيله هيوت كقصل هاي تمرجاي سلسة أجم أجاتي مني بويه تجفلي قديه كسقط كنبر ويكا هيوت كمرز زمرجايو انتاي نمرز إنكاتن مسقط قارن حزنن تسفا قرصاتن ويس هيوت منبار بتسفا منبار حبوس هيوت منبار وزت انتاي تمرجانا سبات نتزقاتمون فصاميتات سلامتاي ازي يقاطمني سلامتاي كمز اخون سلامتاي كمز بحال كبل انت جبيروم نጭንቀትን مسقوارن حزنن لتسفاو مقراصن يمرصلو ማለት بخالي መንገድ ድማ علامናታ ግደ ይባትኒ انا ግና ኣብ ጸልማት ኮይነ ብርሃን ክርኢ ተስፋ በተስፋ ቁርጠት ፍጻም ብናይ ተስፋ ቁርጠት ፍጻሜታት ተኸቢበን ከለኹ ተስፋ ክገብር ድሕሪ ቀራንዮ ድሕሪ ዓርቢ ስቕለት ትንሣኤ ከም ዘሎ ተኣምን ናተይ ምርጫ ክንብል እንተኽኢልና ግና ዕላማ ህይወትና ፈሊጥና ሕጉስን ናይ ተስፋ ህይወትን ክነብር መሪፅና ኣለና ማለት እዩ ስለዚ እንታይ ምርጫ ወዲ ኣለኹ እንታይ ምርጫና እዚ ኩሉ ጌርና እንታይ ምርጫ سنيلكم سماعكمني يا غني لي رفع استرقوا شي سايرين مسكين نمر ازيو عقداس تمرت تصنيحو ناي بحقي كبلو تصنحكوسي تلعل عامها زخول نجرس كمزلو قبلون كل خد زبالة نجر كوين سمعن تصنيحو دي لوقت نجر تليس كتلو طعام تزي بالكاس جاست خنزلو هينكا اوكي بالكا نقبالو كبل تصنيحي እግዚአብሔር ይመስገን በሐፈሻ ትምህርቲ ግን ዓዝያ ኣገዳሲ ጸኒሑ መምህር ብፍላይ ንሕና ከዓኒ መንእሰያት ኣብ ዝተፈላለዩ ቦታ ኣብ ስደት ኣለና በቲ ንሓልፎ ኣብ ስግረዶብ ይኹን ኣብቲ ምዕብል ሃገራት ምስ ኣተኻደሎ ሽግር ይኹን ኣብ ዝተፈላለዩ ነናቱ ትራማ ኣለዎ ነዚ ነገር እዚ ከመይ ዓይነት ኣፈታትሓ ክንገብረሉ ከም ዘለና ብከመይ ክነልልዮ ከም ንኽእል ብሓቂ ብንጹር ከተመሓላልፈልና ጸኒሕካ መምህር እግዚአብሔር ሃበልና ሕጂ ግን ብቐጥታ እንዲኹም መሓላለፍ ጸኒሑ መምህር ነዚያ ክንዓጽሞ ኣብቲ ናይ ሕቶን መልስን ግዜ ክንሓልፍ ኢና ቅድሚኡ ግን ብጸሎት ጌርና ነዛ ናይ ዝበሃል መደብና ክንዓጽዋ ኢና እዛ ፀንሐትና መደብ ክንዓጽዋ ኢና ሰላም ወሰናይ ህድኣተይ سلام وسناي هدات تدعلي خي مع صوت كتقبلنا ويزت عمو حاف تدعلي مع صوت ماني نا عادي تقدل اوكي شو تصبو ولا كانت توابل انت لا انا زي سمعكم دحان طلعت قبروا انا ما يكسب ست هو كتعرف كعم مهر نيشتي بتصهر ديرنا نعاد شعرتنا حتى نمسن كنساقرينا سلام سنة سرقة شي هدأتي متصور انت تقبل لنا ماشي تبارك الله السماء بالبلد النفس قدس الحرام دخمين وبيتنا سلسل حنا كزي نمسكنك علونا إذا كوهابنا ጸንሐ ትምህርቲ ኣብ ውሽጥና ኩሉ ዘጋጠመና ነገር በሰላ ኮይኑ እናተመላለሰ ኣብ ጭንቅን መከራን ዘንብረና ብሓውና መምህር ዮናስ ክትበና ጸናሕካ ትምህርቲ ንኽንጥቀመሉ ኣብ ውሽጥና ዘሎ ኩሉ ነገራትና ጎይታ ንስኻ ክትሓልፎ ናባኻ ንምዕቆብ ኣለና ጎይታ ንብምልኦም ኣብ ሽግርን ኣብ መከራን ኣብዚ ምቕሳን ዝርከቡ ዘለዉ ይሕዋትና ንስኻ ክትሓልፎ ውሽጥና ሰላምካ ዕረፍትካ ክትመልኣና ጎይታ ንልመናካ ኣለና ደጊምና ስለ ጸንሐና ግዜ ነመስግነካ ንመምህር ዮናስ ድማ መሊስካ ጸጋኻ ከተብዝሓሉ ዓዳሩ ቤቱ ውሉዱ ህይወቱ ጎይታ ንስኻ ክትሓልፎ ናባኻ ነቕርቦ ኣለና ኣቦና ኣብ ሰማይ ትነብር ስምካ ይቀደስ መንግስትካ ትምጻእ فقط كاب سماي كم سخانة كم أول عمدري يكون
مجبعلتنا ولما هابنا زبدلنا كاي قربلنا نحنا ونزبدلنا يقرا خمنبل أفتنا يتأتونا كابو فعاد حننا كما يمنجست حيل الكبر نسال عالمنا تقيم آمين سلامنا عفي أو مريم سكاز ملاكي زيابير مساقيو نكابان استبارك أخي نكر صغفر إيسوس كاستبارك إيو وقدست مريم أدى أملاك لمن لنا عنان حطان حجم بكزي موتنا أمين سبحاتنا آبن ودن منفس قدس يكون أنتي كمتنا برا حجها وترو سلالم آدم آمين يسوس كريستوس في مسكن اسم آبن ودن منفس قدس حد أملاك آمين